إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمام وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ومن ينادي من شركائه قالوا أذناك ما من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قل وظنوا ما لهم من محيص لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن ذكره رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا اليوم أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه إذا مسه الشر فذو دعاء عريض قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرت به من أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق ولم يكفر بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط حاميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر من القرى من حوله وتنذر من الجميع العرب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعل أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي يوحي الموتى على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من الأنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء والسميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط رزقه لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم شرع لكم من الدين وصبي نوح والذي أوحينا إليكم وأرسلنا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعون إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم إن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فتوسطهم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم قل آمنت بما أنزل الله من الكتاب وأمرت لأعدل بينهم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب لهم حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين امنوا يشركون منه ويعلمون ان الحق لا ان الذين يمارون في الساعه لفي ضلال بعيد الله لا يضيفهم بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز من كان يريد الحياه الاخره نزل في حياه من كان يريد الحياه الدنيا نؤتيه منه وما له في الارض من نصيب ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمه الفصل لقضي بين الذين ظالمين انهم عذاب اليم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وعاقبهم يوم الذين امنوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك والفضل الكبير ذلك الذي يبشر الله عباده الذين امنوا الصالحات قل لا اسلم عليه اجر الا المودة في القربى ومن يقترف حسنات نزيد له فيه حسنى ان الله غفور شكور ام يقولون افترى الله كذبا فان يشاء الله يختم على قلبه ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته انه عليم بذات الصدور وهو الذي يقول التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين امنوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد ومن آياته خلق السماوات والارض وما بث فيهما من دابه وهو على جميعهم اذا يشاء قدير وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير وما انتم بمعجزين في الارض وما لكم من دون الله ولي ولا نصير ومن آيات الجوار في البحر كالاعلام ان يشاء يسند الريح فعلا راكد على ظهر ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور او يوبقون بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا على ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم مما رزقناهم ينفقون والذين إذا صاموا البغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فاولئك ما عليهم من سبيل انما السبيل على الذين يذمون الناس يبغون في الارض بغير الحق اولئك لهم عذاب اليم ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما راوا العذاب يقولون هل الى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين امنوا الخاسرين الذين خسروا انفسهم وأهليهم يوم القيامه الا ان الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من اولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير
فإن أرادوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا ذكر الإنسان من رحمة فرح بها وإن تسهم سيئة بما قدم أيديهم فإن الإنسان كفور لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلم الله إلا وحيا من وراء حجاب يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن وجعلنا نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض إلى الله تصير الأمور. حاميم والكتاب المبين إنا جعلنا قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا علي حكيم ونضرب عنكم وذكر صفحا عنكم قوم مسلمين وكما أرسلنا من نبي في الأولين ما يأتي من نبي إلا كانوا بيحسدون فهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولون إنا خلقنا العزيز العليم الذي جعل لكم مهدا وجعل لكم في سبل لعلكم تهتدون والذي نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعل له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق ونادي وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحد مما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم ومن ينشأ في الحلة وهو في الخصام غير مبين وجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدنا ما نبي ذلك من علمهم إلا يخرصون أم آتيناهم كتابا من قبل فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثار مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثار مهتدون قال ولا جئتكم بهذا مما جئتم عليه آباءكم قالوا إنا وأرسلتم به كافرون فظلوا انتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعل كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق من الحق ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لن ننزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم وهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعضهم درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها ضر ولبيوتهم أبواب وسرا عليها يتكون زخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وانهم لا يصدون عن السبيل ويحسبون انهم مهتدون حتى اذا جاءنا قال ليس بيني وبينك بعد المشرقين في بئس القرين ولا ينفعكم اليوم إذ ظننتم انه في هذا مشركون فانتم السماء تحت العمي وما كان في ضلال مبين فاما نذهبن بك فانا منهم منتقمون او نرينك الذي وعدناهم فانا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم وانه لذكر لك ولقومك وسوف تسالون واسال من ارسلنا قبلك واسال من ارسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال لنا رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا يقول من وقت وأخذنا بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لكم ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتها فلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يؤمن فلولا ألقي عليه سورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوا إنهم كانوا قوما فاسقين فلما سفونا وانتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلنا سلفهم مثلا للآخر ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قوم من يصدون وقالوا آلهتنا خير أم ما ضربوا لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلنا مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة ولا تمترون بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب بينهم فأولئك الذين ظلموا من عذاب ابن أليم هل ينظرون إلا ساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض إلا المتقين يا عبادي لا أكون عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة وأنتم وأزواجكم تحبرون وطواف عليهم بسحاب من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا بالغ ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم ولا رسلنا الذين يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله هو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض ما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق يعلم الإنسان ثم خلقهم ليقولون الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون حاميم والكتاب المبين إنا أنزلنا في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم من عدل إنا كنا مرسلين رحمة من ربنا وسميع العليم رب السماوات والأرض ما بينهما إن كنتم لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقبوا يوم تأتي السماء بدخان مبين يخشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إننا لم ذكر قد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنك كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبت البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين ألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم وترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتذروا فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعين وزر ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأخذناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم من العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير قوم تبع والذين من قبلهم أهلكنا منهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهم إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن والمسلم يقال مجمع يوم لا يغنم ولا نعم ولا شيء ولا منصور إلا من رحم الله إنه العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البدن كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمن في جنات وعين يلبسون من سود سوء سبرق من الغاب كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمن لا يذوقون فيها الموت إلا الموت الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك والفوز العظيم فإنما يسرنا بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين في خلق وما يعبد من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا بالأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلو عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا من كان لم يسمعها فبشر بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم هذا هدى والذين يكفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم الله الذي سخر لكم البحر تجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزيهم مما كانوا يكسبون ومن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اعتدوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لا يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون أم حسب الذين اجترحوا سيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا بالصالحات سواء محياهم ومماتهم ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل مدينة جاثية كل مدينة تدعى إلى كتاب اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا تخالف بالأخنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليهم فاستكبروا وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الحق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظن وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا حاق بما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقائكم هذا ومأواكم نار ما لكم من ناصرين ذلكم إنكم اتخذتم هذه الهزوا وغرتكم الحياة الدنيا فلما لا يخرج منها ولا مستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.